جاسم تسليم الميداليات وبطولة الكاس الغالية خليجي 20 كويتية. مبروك للشيخ طلال الفهد، مبروك للشيخ أحمد الفهد، حقيقة مبروك لكل لاعبي الكويت. هارد لك للاعب والكابتن محمد شلهوب الذي كان يمني النفس بأن يوجه هدية للجماهير السعودية وأن يرفع الكاس. واضح أيضا سعادة محمد بن همام رئيس الاتحاد الآسيوي والذي كان له دور كبير في استضافة قطر لبطولة كأس العالم أبو الحنون والرئيس القائد في 2022 بإذن الله. الأفراح الآن في الكويت، في العاصمة، في الجهرة، في حولي، في الفروانية، في مبارك الكبير، في الأحمدي، في الكوت، في كل المناطق. الآن تكريم من الرئيس لهذا الطفل الصغير الموهوب والذي قدم لمحات جميلة جدا واستعراضات رائعة تنم عن موهبة وعن حب. وشاهد هنا أيضا الحب الكبير بجانب الرئيس لهذا الطفل، بينما هنا الطفل الصغير الذي شارك في حفل الافتتاح مس اليمن. هذا الصغير مس اليمن اللي قدم لقطات جميلة في حفل افتتاح بطولة كأس الخليج. الآن يتلقون ميداليات من جانب الرئيس اليمني. ما زالت الدموع صعبة جدا، بس الله خلقني من بكاي معصوم وادري ان المحاجر لو تفيض فضحت. والله اني على جرحي صبور وكتوم، لكن الدموع روحت راحت دموعك يا شلهوب، لكنها غالية في قلوب السعوديين حقيقة. وهنا نظرة لهذه الأسماء ولهؤلاء اللاعبين الذين حاولوا أن يصلوا بالذهب وحاولوا بأن يعودوا بالبطولة، لكنهم اصطدموا بقوة المنتخب الكويتي، بقوة الأزرق الكويتي، بقوة اللاعبين، بقوة الأسماء. نشاهد هنا الفرحة والجماهير اليمنية والأعلام المختلفة في نهاية هذا العرس، في نهاية هذا العيد، في نهاية هذه البطولة، بطولة الخليج 20. حصلوا على البطولة العاشرة وحصلوا على نصف بطولات كأس الخليج وزادوا وابتعدوا عن من اقترب منهم. الخليج بطولة هي بطولة الكويت، بطولة الكويت. الآن الحكام، يبدأ الآن تكريم طاقم الحكام ونبدأ وطاقم التحكيم من عبد الله الحراسي واحمد قايد وليد المناعي وخميس المري ومراقب المباراة. هنا رئيس الاتحاد العماني يقول هذا التألق للاتحاد العماني. الكل سعيد في النهاية في هذا الختام. هارد لك الجماهير تواسي الكابتن محمد شلهوب الذي يحظى ويمتلك شعبية كبيرة وجمهور كبير، والذي الآن يقترب هو والزملاء من الحصول على الميداليات الفضية لخليج 20 والمركز الثاني للمنتخب السعودي. مباراة نهائية أخرى يخسرونها أمام الكويت بعد 74. الكويت في عدن تعيد الزمن، الكويت في اليمن تعيد الزمن إلى الوراء 37 عاما وتحصل على اللقب الخليجي. وليد إنه الأغلى في حياتك يا وليد، إنه الأغلى في حياتك يا وليد. هدف لا ننسى، دموع الفرح. والآن حكم المباراة في لقطات ستبقى للذكرى بالنسبة لطاقم التحكيم الذي أدار المباراة النهائية لهذا اللقاء. وهنا أشاهد فهد العنزي ربما يقترب من الوصول والحصول على جائزة أفضل لاعب في البطولة. سنشاهد الآن فهد العنزي الذي يتلقى التحيات أو الحكم المساعد بدر المطوع وليد المناعي من قطر. هنيئا للكويت، مبروك للكويت. هذه الأسماء التي بكل تأكيد تستحق بأن تجد لها مكانا ومناخا دائما في القارة الآسيوية ما بين المحترفين من أندية. تمنى بأن تكون الأمور والسنوات القادمة أجمل بالنسبة للكويت. وهنا نشاهد النظرات من جانب الكابتن محمد الشلهوب. كأس اللعب النظيف من نصيب المملكة العربية السعودية. إذن جائزة اللعب النظيف وكأس اللعب النظيف كان من نصيب المنتخب
محمد شلهوب. كأس اللعب النظيف للمملكة العربية السعودية. يحصل على كأس اللعب النظيف. يسلم فخامة الرئيس الأشقاء السعوديين ويتلقى التحية من الرئيس علي عبد الله الصالح، ومن سعادة أيضا محمد بن همام والروح والشيخ طلال الرياضية العالية. الفريق والروح الرياضية واللعب النظيف الذي يحصل عليه المنتخب السعودي. ويتلقى أيضا من الشيخ أحمد الفهد كأس هداف الدورة اللاعب بدر المطوع من بدر الكويت. المطوع يحصل أيضا على لقب هداف الدورة بعد أن تناصف مع علاء الزهرة. إذا بعد جاسم يعقوب، بعد فيصل الدخيل اللي حصلوا على هدافي بطولة الدورة، عفوا بعد جواد الخلف ومحمد المسعود وحمد محمد وجاسم يعقوب مرتين ويوسف السويد، الآن بدر المطوع لاعب كويتي آخر يحصل على كأس ولقب هداف بطولة خليج 20 ب3 أهداف. فرحة كبيرة. إذا ألقاب على المستوى الفردي وعلى المستوى الجماعي بعد الأسماء. وأيضا جاسم الهويدي، لا أنسى جاسم الهويدي في خليج 14. فهد العنزي من الكويت. فهد العنزي يحصل على أفضل لاعب كريستيانو الخليج بعد فاروق إبراهيم ومؤيد الحداد. فهد العنزي ثالث كويتي يحصل على جائزة أفضل لاعب في بطولة الخليج. وشايف هنا الفرحة الكبيرة والقميص اللي قلبه بالرقم 10 بالبطولة العاشرة من أفضل لاعب في غرب آسيا إلى أفضل لاعب في الخليج. مبروك للاعب فهد العنزي بدر المطوع. الآن اللاعب نواف الخالدي من الكويت. نواف الخالدي يحصل على أفضل حارس في بطولة. إذن ألقاب كويتية بالجملة. الكويت تسيطر على خليج 20 تماما. أفضل حارس مرمى يحصل عليه بعد أحمد الطرابلسي وسمير سعيد. يحصل الآن هذا الحارس نواف الخالدي على لقب أفضل حارس في البطولة. وفهد العنزي حصل على أفضل لاعب بعد فاروق إبراهيم ومؤيد الحداد وعبد الله وبران وبدر حجي. 5 مرة أفضل لاعب في البطولة. بالنسبة للكويت أفضل حارس نواف الخالدي القفاز الذهبي، بالرغم أيضا من أن عساف تألق، من أن ماجد ناصر قدم بطولة، لكن الآن اللاعب نواف والحارس يحصل على أفضل حارس. الثاني بالميداليات الفضية المملكة العربية السعودية. هذا هو نواف الخالدي. مبروك لنواف، قدم بطولة كبيرة حقيقة واستطاع أن يقود منتخب أيضا بلاده وهو الكابتن إلى بطولة الكاس ويحصل على لقب أفضل حارس. الألقاب كلها زرقاء، الأزرق يسيطر على كل شيء في هذه البطولة. الآن نشاهد يسعد المنصة الآن الفريق الرائع المنتخب السعودي صاحب المركز الثاني من المملكة سيصعد إلى العربية المنصة السعودية، يتوجه إلى بعد حصوله على المركز الثاني التكريم لخليج 20. هذا هو محمد شلهوب الرائعين ليقلدهم فخامة الرئيس علي عبد الله الصالح الميداليات الفضية. للحصول على الميداليات الفضية كما تستمعون عبر المذيع الداخلي في الملعب، ملعب 22 مايو. حقيقة خسارة خليج 19 في عمان، خسارة نهائي كاس آسيا 2007، خسارة نهائي كاس الخليج في 2010، خسارة أيضا المباريات النهائية لدوري أبطال آسيا، عدم الوصول إلى المونديال. حقيقة أمور بالنسبة للجماهير السعودية صعبة جدا وقاسية، للجماهير محبة للكرة وجماهير عاشقة للذهب وعاشقة للمنصات وعاشقة للبطولات. بالتأكيد أمور صعبة وأمور قاسية، لكن هذه حال كرة القدم. يتواجد في كل النهائيات طرف ثابت في كل المباريات النهائية، لكنه يخسر المباريات النهائية في السنوات الماضية. اليوم يتكرر ذلك ويحصلون الآن على الميدالية الفضية. هارد لك أقولها من الأعماق لكل الجماهير السعودية التي أعرف شغفها وحبها
كرة القدم وحبها للفوز بالبطولات، أيا كان المنتخب بصفه الأول أم بصفه الأساسي، أيا كانت الظروف، لا يرضون إلا بالمركز الأول ولا يرضون إلا بالمنصة لكن الأمور تعاندهم في السنوات الماضية. طالت الغيبة يا أخضر، طالت الغيبة يا أخضر. المركز الثاني هنا الأسماء واللاعبين يتوصل السلام